السلام عليكم البنات، j'espère كاع تكونوا بخير وكاع تكونوا لاباس. انا راني غاية الحمد لله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راني خارجه، بغيت نديكم معايا. راني رايحة La Seyne-sur-Mer، هاد la ville بعيدة عليا ب 20 minutes هكا ولا 30 minutes، mais l'autoroute ما تحسيش كاع، تحسيها راها غير حداك. Voilà، راجلي كان عنده صوالح، ايا قال لي روحي تروحي معايا. انا je m'ennuyais، ما كنت لاقيه ما ندير، كنت غير قاعدة، قلت pourquoi pas نروح معاه نبدل شوية. En plus الحال كان شباب بزاف، كانت الشميسه، ما كانش الحمان، ما كانش البرد، كان الحال agréable pour les sorties. Voilà، رحت معاه وتاني بغيت ن profiter، donc ما عندناش لوكلير في la ville وين نسكنو، بغيت ن profiter نروح لوكلير نشري صوالح اللي خاصيني، بغيت ندير quelques courses. Voilà، هنا شريت رايحة وخايفة ندعي في ربي parce que انا وراجلي كل ما نخرجوا نروحوا نديروا les courses مونا مدابزين. قولوا لي شيرات نتوما ثاني كيما انا ولا لا؟ كل ما نروحوا نديروا les courses سمونا مدابزين، بالك نهار 2 jours facile ما نهضروش على خاطر les courses، وليت نكره باش نروح ندير les courses. Voilà شيرات، هنا وصلنا، هنا نحوسو على بلاصة اللي نقارو فيها بعد ما قضى صوالحه. جينا ال parking، هنا قارينا الفوقه، ما قاريناش لتحت باش ن éviter الغاشي. ساعة لقينا الغاشي والواطا كتر من التحت بالك، mais bon الحمد لله لقينا بلاصة. هنا راني ندي في ال chariot باش نعمر فيه باش راجلي يتفوكر. Voilà، هنايا راني نقارع نهود لتحت. كون دخلت من تحت تجيني facile، ما نهودش direct الباب نخرج، دوك نهود وتشوفوه، mais خيرنا نطلعوا الفوقه. Voilà، هنا بغيت نوريكم شوية اش كاين لتحت، اش تلقوا. كاين des restaurants، كاين حوانيت، كاين un peu de tout. Voilà، دوك تشوفوا الباب، ها هو منا، ها هو الباب اللي normalement كون قاريت لتحت نخرج فيه direct، mais معليش خاطر جايين نجو منه. ويعجبني هذا لوكلير الشيرات parce que كبير، فيه بزاف صوالح، عندك le choix. هنا تاني كاين ال magasin جينيفر، je crois كانوا دايرين des promos moins 50، mais ما دخلش، يجي نلقى شي تاع بزاوز. وهنا تاني je sais pas كاين la marque Boss، Hugo Boss عفوا، كاين هاد ال magasin تاني بريال، je sais pas c'est la première fois نشوفها. كاين تاني restaurant Pitaya pour les personnes qui aiment la bouffe thaïlandaise، c'est trop bon. هنايا دخلنا على اليمنى تاعك، عندك يبيعوا les bijoux، يبيعوا des accessoires، عندك الفضة، عندك الذهب. هنايا تاني نوريكم à peu près شكاين، راني نوريكم في les prix، mais je sais pas est-ce que راهم يبانوا ولا لا. قولوا لي شي نتوما team فضة ولا team ذهب. هنايا au milieu toujours تلقوا des promos، تلقوا الماء، تلقوا كوكا، تلقوا jus، تلقوا Oasis. هنا ديت un pack de 6. Voilà، هنا تاني رحت au milieu دايرين تاني les fruits. هنايا كان خاصني سلاطه، ديت la salade كانت مليحة. هنا رحت من جيت لل rayon تاع les enfants، صورت لكم كاين des grenouillères، كاين des bodys، des ensembles، mais يجيني Primark ولا Kiabi c'est moins cher ou je sais pas. قولوا لي في les commentaires parce que انا jamais شريت منا les habits من لوكلير ولا. وهنا الشيرات راني نصور لكم في les Barbie، نموت على les Barbie، كون نصيب نشري وحده ونلعب بها. نموت على les Barbie الشيرات. عندكم كاين Frozen، كاين كاع، عندكم هنايا كاع الدار تاع باربي، دير 300 je crois، 300 ولا 400 اورو مانيش عاقلة. هنا كاين كاع الانواع وكاع الاشكال، عندكم بال cheval تاعها، كاين ب le chien، كاين كاع الدار تاع Barbie، y a de tout، y a de tout de tout. هنا تاني كاين des voitures، des motos. هنا تاني دايرين واحد ال rayon تاع Halloween، donc puisque c'est la période دايرينه، دايرين des masques، des jouets، la déco. مثلا كاينه القهوه. وهنا رحت لل rayon تاع les sacs poubelles، تاع حاشاكم تاع papier aluminium، les sacs de congélation. هنا الشيرات راني نشوف، راني نميز، كاين تاع 30 لتر، كاين تاع 50 لتر، وكاين تاع 100 لتر. Normalement انا 50 لتر وراني نشوف. وهنا كاع منهم الشيرات رايحه، رحت ديت 30، je sais pas pourquoi. حتى كي وصلت للدار عاد قلت انا علاه جبت هادي، ما شفتهاش غايه. هنا ديت ال liquide تاع la vaisselle، كان خاصني. هنا تاني سيليت بونغ، ديت هذا moisissure وديت des graisses. Franchement هاد les produits c'est top du top، 10 sur 10، surtout الناس اللي في المشتى تجيهم l'humidité من البيبان مبلعين وكاع. انا يجيني الكحل في الحيط، ايا ندير رشه زوج تاع moisissure، هذا تاع ال produit تاع anti تاع zéro moisissure، نمسح والله ما تقعد لي حاجه. Franchement c'est le top. كاين عندك la crasse et calcaire، كاين des graisses كيما قلت لكم اللي ديتها انا، كاين تاع moisissure وكاين تاع l'eau de javel. انا ديت غير زوج، الاخرين تاني مداري نسيهم، mais هاد الخطرة ديت غير زوج، ديت لي مداري نديرهم وكملوا لي الاخرين راهم عاد باقيين لي. Voilà، هنا رانا نشوفوا في les pâtes، هنا les gnocchis. هادو les pâtes شيرات يجوا علامه، 5 minutes يطيبوا لك. هنا تاني ديت jambon، كان خاصني كمل. هنا كاين تاني كاع الانواع، كاين ال pâté. وهنا رحت les pâtes، ديت pâte تاع البيتزا، ديت maxi rectangulaire هكا باه كي نلقى ما نديرها كيما بيتزا carrée تاع البلاد. هنا ديت la pâte feuilletée، كانت خاصتني تاني pour les quiches، باش ندير كيش ولا ندير des salés vite fait كيما نلقى ما ندير. Voilà، هنا تاني دا راجلي دا واحد الساندويتش تاع ال thon، كان فيه الجوع. وهنايا ديت la pâte تاع الكرواسون، سيتها خطره وعجبتني، قلت pourquoi pas نديها نعاود نديرها، تجي top شيره، تجي كيما تاع la boulangerie. مدارين دوك قلت لكم درتها خطره وعجبتني، ان شاء الله اذا درتها غادي نديرها معاكم نوريها لكم في فيديو. وهنا شيرات راني نبوجي بزاف، على بالي مانيش نوريكم غاية، سمحوا لي شيرات parce que c'est la première fois، j'ai pas encore l'habitude. ان شاء الله بالمطول نولي professionnelle professeur. هنايا كان خاصني le beurre تاني ديته. وهنا ثاني هاد le beurre يعجبني الصباح مع البسكوت ناكله بال confiture، ولات تعجبني كي ناكل كيما هكا يجي شباب. هنا كاين des fromages، fromage râpé كان عندي في الدار ما ديتش. هنا كاين الموتزا، كاين les fromages دينا تاع الثوم، دينا chèvre، دينا كومونبير، وديت La Vache qui rit. Voilà، كاين كلشي هنايا. شوفوا ال rayon تاع الفرomاج. انا شي ما عندي صلاح في ال fromage، قولوا لي نتوما تبغوا ال fromage ولا لا؟ انا ما عندي صلاح فيه. وهنا تاني ديت ال fromage تاع همبرغر، كان خاصني نكمل لي. Voilà، هنا كيما راكم تشوفوا قلت لكم كاين كلشي، كاين camembert Président، كاين rustique، y a de tout. وهنايا تاني راني نشوف في البيض، ودي تاني بلاكه تاع بيض باش ندير اومليت ولا ندير des plats بالبيض. هنا تاني ديت هذاك Kinder Pingui، يعجبني نبغي ناكله، ديته. اللي يعرفوه يقولوا لي في les commentaires. هنا تاني بغيت نشري l'avocat، ماشي تشوفوا شا لقيت مكتوب، قلت والله ما نشريه surtout هاد la période. Donc ملهيه كاين من هذيك الجهة كاين les légumes، انا ما رحتش، قلت نكمل هاد les rayons après نروح les fruits et légumes. ايا ما رحتش، رحت direct la caisse parce que c'était trop tard، كان déjà ادنا العصر وما كناش صلينا، c'était trop tard قلنا يلق هكا ما نفوتوش. انا رحت من جيت ال saumon fumé وكاع، من جيت poisson، mais ما ديتش saumon fumé كان عندي في الدار، قلت صاي نشريه déjà عندي. انا تاني رحت من جيت la pâtisserie، ديت الكاطو انا وراجلي كلينا في اللوطو. هاد الشيرات ال gâteau trop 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 bon، surtout la crème جاية خفيفه، تقولوا راكم تاكلوا في حلوة الهف. والله il est trop bon، mais vraiment. هنا تاني عندنا مجيت ال rayon تاع surgelé. ما صورتلكمش كلشي الشيرات parce que كاين شي صوالح اللي ديتهم، même كيما قلت لكم ما عنديش l'habitude. des fois حتى كي نفوت هذاك ال rayon ندي صوالحي، عاد نتفكر باللي راني يليق نصور. donc دوك بشوية بشوية الشيرات نولي نوالف، نولي نعرف كي ندير نصور، نولي نخير الوقات اللي نروح فيهم باش نكون à l'aise. دركا رحت مع العشية وكاين بزاف الغاشي، وانا جاية من le genre اللي نحشم، ما نبغيش نرفد التليفون قدام الناس ونقعد في l'Europe normal، في l'Europe حتى واحد ما يشوف فيك ولا يقول لك راكي ديري، mais toujours عندي هذيك الحشمة هذيك الاخر، ما نجمش نرفد التليفون نقعد نصور في الغاشي قدام. كم فاهمين شيرات. هنا ça y est كملنا، فتنا la caisse، رانا نخلصو. après نوريكم ticket caisse، نشوفو مع بعض شحال جاتنا. franchement ça va ça va. كون هاد الصوالح في كارفور ولا Auchan mais يجوني plus. هنا راني نستف في الصوالح في l'auto parce que نسيت les sacs ما ديتهمش، c'était pas prévu باش نروح حتى في l'auto، عاد décidé ت نروح لوكلير، donc نسيت les sacs ما ديتهمش. chariot كيما داير جبته درته في les produits كيما داروا، قلت لكم بلا les sacs ولا بلا والو، عمرتهم في la malle، وكانوا كاينين des sacs mais en carton. après قلت ça sert à rien نشري les sacs، même ما كانوش في هذيك la caisse اللي كنا فيها، الا تروحي من هي تجيبي. donc قلت معليش كيما جات تجي. voilà هنا نخليكم نحط الصوالح ونعاود نولي لكم. voilà هنا بعد ما كلشي ستفته رحت نرجع لل chariot في بلاصته ونقلع jeton هكا باش ما ننساش. في ال début كي جيت الشيرات هنا في اوروبا كنت نخلي ال jeton نروح لبلاصتي، حتى يقول لي راجلي وين راه ال jeton جبتيه؟ كلها نسيته. اي اي اي. après ان شاء الله ندير لكم des anecdotes انا وراجلي شاصر كي كنا نروحو نديرو les courses، غادي تفشلوا بالضحك. كيما هنايا قلت لكم راني ناكل في الكاطو اللي شريته، c'était والله شباب بزاف شيات، اذا لقيتوه غير شروه. après عيطت لي عزوجتي قالت لي واحد la boucherie سموه مصطفى سليماني في Aubagne راه داير des promos على la viande hachée، على le blanc de poulet و les cuisses de poulet. قلت لراجلي pourquoi pas نروحو له، parce que رحنا عند la boucherie في La Seyne-sur-Mer وما لقيناش عنده. ومصطفى سليماني انا يعجبوني les produits تاعه، c'est propre و même يبيع la qualité، ماشي حاجة هاك ولا هاك. قلت له نروحو عنده نشروه هكا باش صوالحنا كاع يكونوا عندنا. قال لي d'accord pour une fois. voilà هنا هذا هو، هذه هي la boucherie اللي قلت لكم عليها. نشوفوا c'est propre، هنا عنده كل شيء، عنده الكبده، عنده بوزلوف، عنده المرقاز، عنده les brochettes de poulet marinées، عنده ال bœuf، عنده ثاني ال poulet هكا جاي كيما زعما ملوي ومعمر، عنده كل شيء عنده franchement. و même c'est la qualité. هنا داير des promos، ها filet de poulet blanc à partir de 2 كيلو 8 اورو الكيلو، زعما تدي 2 كيلو يعده لك ب 8 euros le kilo. هنا بغينا نشرو des cuisses de poulet، انا نبغي les cuisses blanches، mais هاد المرة اللي كانت قدامي داتهم كاع، donc انا ما بقى لي والو، ما نبغيش les cuisses jaunes. voilà الشيرات هنا ça y est راني مرايحه لداري، راني موليه. هي نسكن هنا في La Ciotat، اسمها La Ciotat، هادي بلاد البحر، بلاد l'ambiance، بلاد surtout في الصيف c'est blindé، c'est معمره ب les touristes. franchement في الصيف حاجة le top، même les plages تاعها نقيين، ان شاء الله غادي تشوفوها عندي في les vidéos، اللي ما ينجمش يجي يتفرجها. voilà هذه هي الشيرات، ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، وما تنسوش ديروا les j'aime وديروا les abonnés وتكومونتو.